واش على فامي كي دايرين اخوتي؟ صافا كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بالف خير. موا صافا. بالنسبه اخوتي للكورسير اللي دازت اليوم في شونتيي، الكورسير ديال لاندي، جابوا 6 9 2 8 15. فلاش نشوف البرونوستيك في لي باز اللي كنت عطيتكم 9 كوسور. أسويفر عندكم 2 و8 و1 و6. ال15 ما كانش عندي. المهم كاينه بونيس كات راه اللي لعبها راه خلصاش مزيان. وندوزو دابا للكورس ان شاء الله ديال غدا. غتكون كورس ديال البلا. لا كورس ديال ماغدي ان شاء الله غتكون في بوردو لو بوسكا. غتكون لا ريونيون 1 كورس 1 هانديكاب دو بوردو. الديبار غيكون في 12 قلق سماين. غتكون بروميير ايبروف غتكون كورس ديال البلا كلاس 2 هانديكاب ديفيزي ريفيرونس بلس 19 ريفيرونس بلس 19. غيكونوا جارين على 50,000 اورو. غيكونوا جارين على 50,000 اورو. المسافه 1600 متر 1600 متر. غيكونوا عندنا 16 ديال لي بارت. بالنسبه للنيميرو 1 اوفتن وورك كورت 13 الجوكي مادموزيل لو بومب لونترينور غيلميم. داير 0 بلاص في 2020. في 2021 داير بروميير بلاص في 7 بلاص. بالنسبه للنيميرو 2 هوتون كورت 11 الجوكي هو بارزانونا لونترينور فيرمولن. داير بروميي في دوزيام في بروميي. بالنسبه للنيميرو 3 غري دارجون لاكورد ديالو 14 اونغ دو 7 ans. الجوكي هو اوجي لونترينور واتريغون. داير دوزيام في بروميي في ويتيام في بروميي في كاتريام. بالنسبه للنيميرو 4 بيكنيك رويال كورد ديالو 4 اونغ دو 5 ans. الجوكي فيرون لونترينور غارنييري. داير 0 بلاص في 2020. في 2021 داير 8 بلاص. بالنسبه للنيميرو 5 بايون كورد 6 اونغ دو 8 ans. الجوكي هو ويرلي لونترينور لومير. داير 3 في 2020 في 4 بلاص في بروميير بلاص في 2021. بالنسبه للنيميرو 6 باستي شوب كورد 16 اونغ دو 7 ans. الجوكي سيجو لونترينور غوردون. داير 6 بلاص بروميير بلاص في 4 بلاص في 8 بلاص. بالنسبه للنيميرو 7 سوزون كورد 10 اونغ دو 4 ans. الجوكي هو باشلوت لونترينور غادبان. داير 3 في 3. بالنسبه للنيميرو 8 لاريس كورد ديالو 2 اونغ دو 8 ans. الجوكي هو مادموزيل اون لونترينور واتريغون. داير 3 في 2 في 9 بلاص. بالنسبه للنيميرو 9 اورولد كورد 12 اونغ دو 5 ans. الجوكي بيسلر لونترينور غافيلون. داير 3 في 6 في 0 بلاص بروميير بلاص في 0 بلاص. بالنسبه للنيميرو 10 كورد ديالو 15 مال دو 9 ans. الجوكي غافيلون لونترينور غيلميم. داير بروميير في 0 بلاص 3 بلاص. بالنسبه للنيميرو 11 ديامون سيتي كورد 1. كتعرفوا الكورده 1 في البلا كتكون زوينه فيميلا ديال 6 سنين. الجوكي فولون لونترينور غوردان. داير 7 بلاص في 2 بلاص في 0 بلاص في بروميير بلاص في 6 بلاص. بالنسبه للنيميرو 12 اسي كورد 9 اونغ دو 4 ans. الجوكي كراستيوس لونترينور ديبور. داير بروميير في 7 في بروميير. بالنسبه للنيميرو 13 ultra marine كورد 3 الجوكي مونديزيفال لونترينور روجي. داير بروميير بلاص في 6 بلاص في 2020. في 2021 داير 5 بلاص. بالنسبه للنيميرو 14 نورد است كورد 7
مال دو 4 ans. الجوكي هو بوشا. لونترينور الفاريز داير 7 بلاص، في 3 بلاص، في 8 بلاص، في 2 بلاص، في 2 بلاص. بالنسبة للنيميرو 15 الكاليونت كور دو 8 اونغر دو 5 ans. الجوكي غوي لونشون. لونترينور بونتال داير 8 بلاص، في 3 بلاص، في 0 بلاص، في 0 بلاص. بالنسبة للنيميرو 16 اسكو اونجيل كورد ديالو 5 اونغر دو 7 ans. الجوكي موران. لونترينور صوبانيي داير 5 بلاص، في 3 بلاص، في 1 بلاص. قبل اخوتي ما نعطيكم لي برونوستيك ولي باز ديالي، اللي عجباتو اخوتي لا فيديو والمتتابعين ديالي حاولوا ديروا ليا لي جيم، لي كومونتيرات ديالكم زويونين، وحاولوا ديروا مع اخوكم البرونوستيك كانتي مروكو لي زابوني، ما فيها حتى شي حاجه اخوتي. ونخليكم دابا مع لي برونوستيك ديالي ولي باز سوليد ديالي ان شاء الله. الله يسهل على كل واحد اخوتي.